Salam alaikum, comme professeur Sedan. Donc aujourd'hui on va corriger la section normale de l'examen de 2018-2019, l'algèbre, et en particulier la question 3. Donc la question 3, elle est comme une matrice. Donc vous avez une matrice composée de deux colonnes et trois lignes. La particularité de la matrice c'est qu'il y a une variable m. Et cette variable m, elle accepte les questions, elle a les valeurs, on va voir les affirmations correctes. Donc, la première affirmation, il a m la valeur 0, le rang ديالها واش غيكون 1. Il a m la valeur 1, le rang de la matrice واش غيكون 1. Il a la valeur moins 1, ouais, le déterminant de la transposée pour la matrice A est égal à 220, ou bien finalement, si la valeur de m est nulle, est-ce que le rang est égal à moins 3. Donc, la première chose qu'on devrait définir, c'est le rang, parce qu'il y a trois réponses qui dépendent de la compréhension du rang. Donc le rang tout simplement واش كاين un lien entre les colonnes. بمعنى انا عندي par exemple la première colonne وعندي la deuxième colonne. Donc الا قدرت نكتب وحده بالصيغه ديال الاخرى ça veut dire كي بحال كتولي عندي غير colonne وحده en réalité ماشي جوج, حيت وحده راه مكتوبه بنفس الصيغه ديال الثانيه. Donc je vous donne un exemple. Vous avez par exemple la colonne واحد جوج, donc 1 2 et la colonne par exemple 2 4. Donc là on peut remarquer que la colonne l'oulانيه اللي هي 1 2 et la deuxième اللي هي 2 4 يعني كاينه بيناتهم واحد لي رابور. بما اننا نقدر نكتب انايا هاد 1 2 نضربها في جوج تعطيني لا كولون 2 4, يعني بحال كنقولوا حنايا غير نفس لا كولون معاوده بشكل اخر. دونك بحال عندك انت ان سيستيم كتقول اكس زائد واي كتساوي 0. دونك الا جيتي ضربتي كلشي في جوج غتولي عندك 2 اكس بلس 2 واي ايت ايكال 0. هو في الحل راه كيبقاو لي ميم, يعني اكس هنا كتساوي ناقص واي, وهنايا 2 اكس كتساوي ناقص 2 واي. غتحيد جوج مع جوج ترجع لك اكس ايكال موان واي. دونك اون غرو كنحسبوا شحال من كولون انديبوندونت يعني مستقله. بحال دابا كون كانت عندي هنايا في بلاصه 4 الا حيدت هاد الربعه هادي ودرت 5, دونك واحد الا ضربتها في جوج غتعطيني جوج, ولكن جوج الا ضربتها في جوج ما كتعطينيش 5. صافي دير بحال كنولي كنعتبر بان هاد لا كولون هادي بوحدها وهادي بوحدها, كل وحده مستقله. يعني نقدر نجي نكتب مثلا نقول اكس زائد y حاجه و x زائد جوج y حاجه اخرى, يعني الا ضربنا هذه في جوج ما غيعطيوناش هذا لو ريزولتا هذا. دونك كيفاش دابا كنديرو كنفيريفيو واش انديبوندونت ولا ديبوندونت. دونك عندي باغ اكزومبل فاش كندير انايا 1 2 2 4 كوم فيان دو فير كاين لا ميثود ديال ديتيرمينون. دونك ديتيرمينون كندير بحال هكذا, عندي 1 fois 4 moins 2 fois 2. دونك 1 fois 4 moins 2 fois 2 كتعطيني 4 moins 4 est égal à 0. une fois كتخرج ليا 0 كنعرف بان هاد لا كولون راه بحال هاد لا كولون, غير مدوبله عليها شي مره ولا جوج ولا ثلاثه. دونك الا ما كانوش زعما بيناتهم شي رابور, باغ اكزومبل عندي واحد جوج جوج 4 ولا جوج 5 باردون, الا حسبت انا ديتيرمينون غندير واحد في 5 غتعطيني 5 ناقص جوج جوج هي 4. دونك غادي يخرج ليا واحد, غيخرج ليا كيخالف صفر, هذا هو اللي مهم. دونك ما حدو انه كيخالف صفر كنعرفوا بانه هاد جوج 5 ما نقدروش نكتبوا زعما واحد جوج بالدلاله ديال جوج 5 ولا العكس, يعني مستقلين على بعضياتهم. دونك دابا هاد الشيء هذا كيفاش غادي نديرو, غادي نحسبوه هنايا في لو رون. دونك جافي دي كو لو رون سي لو نومبر ديال لي كولون اللي كيكونوا مستقلين فواحد لا ماتريس. الا قدرت نكتب كولون بالدلالات الاخرى فبدا كتكتب بحال كتجمع معاها, ما كتبقاش تحسب كولون زايده. دونك هنايا عندي ام واحد ناقص جوج وعندي 0 2 moins 4. دونك دون سو كالا ما كنقدروش حنا نورمالمون نحسبوا الديتيرمينون ديال ماتريكس دايره بحال هكا. نورمالمون خص لا ماتريكس تكون كاري مربع, اما تكون فيها مثلا 1 2 3 4 بحال هكا, ولا كتكون فيها 3 ديال لي لين 3 ديال لي كولون. هنايا نورمالمون اكبر ماتريكس مربع نقدر نحسبها هي ديال جوج, بمعنى بحال شنو كندير كنقسم ديك لا كولون على جوج ديال لي ترونش. دابا انا عندي هاد لا كولون وهاد لا كولون بحال كنقسمهم, يعني كنخدم داك الاولانيين الفوق بوحدهم وعاد كنجي كنربط عاوتاني التحتانيين النص من التحت, بمعنى كنكون شفت الواحد والجوج بارابور لام والزيرو وكنعاود نشوف الواحد والجوج بارابور لموان 2 موان 4. دونك هنا غادي نديرو اللي عارفينها ديجا اللي ما فيهاش ام غادي نحسبوها. دونك هذه شنو كتعطيني دونك عندي 1 باردون نخاطيو لي كولون. دونك عندي 1 مع 2 الا ضربتها نورمالمون فوا 2, دونك انا غندير 1 موان 4 هي شحال 1 فوا موان 4 هي موان 4 موان moins 2 fois 2 il y a moins 4. Moins 4 moins 4 c'est moins 4 plus 4, donc c'est 0. Ça veut dire que qu'il y a une liaison entre les deux colonnes.
واخا حنا مازال ما درناش لا كولون كامله. دونك الا بغينا حنا نتاكدوا منها راه تو سامبلومون غنلقاو واحد الا ضربناه في جوج كتعطينا جوج، وموان دو الا ضربناه في جوج كتعطينا موان 4. صافي دير هاد الجوج هادو راهما النيت هادو معاودين مكتوبين يعني مضروبين في جوج. دونك دابا مين كتبقى بغيت نكملو كيخصنا بحال نطلعوا لهنايا اونتر ام واحد من جهه ومن جهه اخرى صفر وجوج. دونك اوتوماتيكمون الا قدرنا نبينوا ان هادو مثلا يعني بحال كتقول الريزولطا ديال هادو هو اللي غادي يحكم على لي دو كولون كاملين، باسكو حنا عرفنا بان التحت راهم مرتبطين، ولكن الا قدرنا نكملوا حتى لهنايا ولقيناهم مرتبطين صافي دير كاينه كولون وحده، يعني لو رون غادي يكون هو واحد. ولكن الا لقيناهم بانهم مستقلين هذه بوحدها وهذه بوحدها يعني ما بيناتهم حتى شي صله، غيكون لو رون هو جوج. يعني كلشي كيديبوندي دابا على الريزولطا اللي بقى لينا هنايا. دونك غادي ندير دابا لو ديتيرمينون ديال ام 0 1 2. دونك ام فوا 2 هي 2 ام موان 1 فوا 0 سي 0، دونك 2 ام. يعني دابا 2 ام يعني انا مازال عرفت اكزاكتومون شحال كتساوي. دابا حنا عندنا بزاف ديال لي بروبوزيسيون. الا درنا ام كتساوي 0، الا كان ام كيساوي 0 صافي غيكون عندي الريزولطا ديال الديتيرمينون هو 0. دونك لاحظ معايا عندي هنايا الريزولطا ديال الديتيرمينون اللي لقيتو هنايا هو 0، صافي دير هادو متصلين مع بعضياتهم، والريزولطا اللي لقيتو هنا الفوق هو 0، صافي دير هاد لا كولون متصله مع هاد لا كولون. دونك لقينا بريسيدامون هادو متصلين، صافي دير لا كولون كامله هنايا متصله مع هاد لا كولون كامله. يعني تخيل معايا دابا انت بحال عندك 0 0 1 2 ناقص 2 ناقص 4، يعني تقدر باردون جو شونج هنا لو موان 2، دونك ناقص 2 ناقص 4. يعني بصيغه اخرى تقدر تشد عدد واحد تضرب فيه لا كولون الاولى هذاك لا كولون الثانيه كامله. يعني الا ضربنا كلشي في جوج نشوفوا واش صحيح. عندنا 0 فوا 2 غتعطينا 0، 1 فوا 2 غتعطينا 2، موان 2 فوا 2 تعطينا موان 4. صافي دير هنا اون رياليتي بحال راه عندنا نورمالمون غير اون سول كولون. D'accord, donc là on écrit que le rang de AM est égal à 1. Donc la première proposition est correcte. Donc on note, on va noter que si M est égal à 0, alors le rang est égal à 1. On va vérifier les autres. Donc mais dans le cadre de le rang, on va vérifier les autres. On voit les résultats ديالهم. Il a atteint M la valeur 1. دونك الا درنا ام هي واحد يعني غتولي عندي هنا 1 0 1 2 ناقص 2 ناقص 4. دونك هنا واش كاين شي عدد نقدر نضربو ويعطيني لا كولون الثانيه. الا جينا خدينا ديك الجوج اللي هي ديجا كنضرب واحد في جوج كتعطيني جوج، كنضرب ناقص جوج كتعطيني ناقص 4، ولكن واحد الا ضربت في جوج ما خصوش يعطيني 0 نورمالمون. صافي دير كو ملي كنشوفهم كاملين كنلقى بان هادي كولون وهادي كولون بوحدها، يعني ما بيناتهم حتى شي صله. Ce qui fait que هنا نقدر نقول بان لو رون راه كيساوي جوج باسكو كاينين دو كولون انديبوندونت. بصيغه اخرى الا بغيت نتاكد منها زعما ماتيماتيكمون شنو غادي ندير؟ غادي نشد لي ديتيرمينون. الديتيرمينون ديال هذا التحتاني كنا لقينا بان 1 2 ناقص 4 ناقص 4 حسبناه لقيناه 0. غنبقاو ندوزو للفوقاني غادي نلقاو 1 0 1 2 ما غنلقاوهاش كتساوي 0. دونك عندي 1 في جوج هي جوج ناقص 1 في 0 كتساوي 0، دونك سي 2. Donc 2 est différent de 0. Ça veut dire que le rang fait de halahadi qui s'appelle juge. Nous avons deux colonnes qui sont indépendantes. Donc on va rejeter la réponse parce que le rang qui s'appelle 1 ou normalement qui s'appelle juge fait de halahadi. Donc il est quand m qui s'appelle naqit 1 déterminante qui s'appelle donc on va نحسبوها دابا نكملوا بعدا les rangs. Donc dans la proposition D il est quand m qui s'appelle 0. On a déjà vu la proposition de m qui s'appelle 0 قلنا le rang qui s'appelle 1. هنا قال لك لو رون كيساوي ناقص 3. بدا اول حاجه لو رون ما عمره ما يقدر يكون نيجاتيف باسكو العدد ديال لي كولون يمكن نقول انا كاين ناقص 3 ديال لي كولون. داكوغ دونك هنا هاد لا بروبوزيسيون الي فوش ماتيماتيكمون فوس، يعني ما عندهاش اصلا علاش فيريفيا. دونك حاجه واحده اخرى. دونك هنايا عندي باغ اكزومبل باش كنعرف انايا لو رون شحال لي فالور اللي يقدر ياخذ. مثلا عندي اون ماتريس فيها 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هاد لا ماتريس نورمالمون بحال كنشوف اكبر مربع نقدر نديرو فيها هو هذا، يعني شحال فيه 3 يعني 3 ديال لي لين 3 ديال لي كولون. دونك هاد المربع هذا نورمالمون كنعرف بان لو رون اكبر قيمه يقدر ياخذها هي 3، يعني كيقدر يكون اصغر من او يساوي 3. يعني اما غنلقاوه كيساوي 3 ما لقيناش كيساوي 3 غنلقاوه كيساوي 2، سينو غنلقاوه كيساوي 1. بصيغه اخرى اما هاد 3 ديال لي كولون كاملين مستقلين كل وحده، يعني كل وحده ديال راسها ما كاينش شي وحده اللي كتشبه الاخرى بشي طريقه.
يا اما غير جوج اللي مستقلين وهذه تابعه لهذه، مثلا هي هذيك مضروبه في جوج ولا شي حاجه، اما كتلقى مثلا وحده مستقله وهذوك جوجهم تابعين ليها، يعني مضروبين فيها بشي طريقه. دونك دابا غادي نشوفوا لا ديرنيير بروبوزيسيون اللي باقي ما غاشتيناهاش، اللي هي قال لك الى ام كيساوي ناقص واحد. دونك نحطو هنايا موان 1 0 واحد جوج ناقص جوج ناقص 4. دونك هنايا قال لك حتى بالديتيرمينون ديال لا ترونسبوزي مضروبه في لا ماتريس هذيك انيس. دونك غادي نشد هاد لا ماتريس ا، غادي نكحلها هنايا وندير حداها لا ترونسبوزي. دونك لا ترونسبوزي تبي دير غنقلب لي لين دي كولون، يعني مثلا انا عندي هذه لين غتولي عندي هنايا كولون، بمعنى غادي نكتب هنايا موان 0 1 2 اللي هي لا لين الثانيه اللي عندنا هنايا ولات عندي كولون، ولا لين الثالثه اللي هي موان 2 موان 4 ها هي. دونك جو في غندير لا ملتيبليكاسيون. دونك انا هنا عندي جوج ديال لي لين و ثلاثه ديال لي كولون، وفي لا ترونسبوزي باردون في لا ماتريس عندي ثلاثه ديال لي لين جوج ديال لي كولون. دونك هنايا راه فايت قلتها بواحد الفيديو بانني كنقدر نعرف بانه الضرب كنقدر ندير هنايا الضرب. دابا هذا ماشي لا كيسيون اصلا باش نعرفوا واش نقدروا نضربوا ولا ما نضربوش، هنا غادي يكون عندنا الضرب، ولكن كنبغيو نعرفوا كيفاش غتكون لا ماتريس اللي غادي تخرج لينا. دونك هادو اللي كيجيو هنايا حدا كيسمحوا لنا نعرفوا واش نقدروا نديروا لا ملتيبليكاسيون اونتر لي دو ماتريس، سيتادير لي كولون ديال لا ماتريس الاولى مضروب في لي لين ديال لي ماتريس الثانيه، يعني كنعرف بانه راه دايجه باسكو كيشابهوا. وهنايا هاد جوج هي الفورما ديال الماتريس اللي غادي تخرج ليا، صافي دير كو غيكونوا فيها جوج ديال لي لين وجوج ديال لي كولون. دونك هنا عندي بور لي بروميير ريزولطا عندي دونك غادي ندير غنشد لا لين كامله كنضربها في لا كولون الاولانيه، بمعنى كندير ناقص واحد نضربها في ناقص واحد زائد واحد كنضربها في واحد زائد ناقص جوج كنضربها في ناقص جوج، كندوز عاوتاني اللي موراها اي انتي دو سويت. دونك لو ميم برانسيب. دونك لا بروميير شوز اون افي دي عندي دونك اون فا ملتيبليي هذا نضرب في هذا، دونك غتكون هي موان 1 فوا موان 1 هي واحد زائد واحد في واحد هي ايكالمون 1 بلس موان 2 فوا موان 2 هي 4 اللي موراها. دونك غادي نحيد انايا دابا هاد لا كولون هادي وغندوز لا كولون سويفونت، غنضرب في لا كولون الثانيه. دونك عندي موان 1 فوا 0 سي 0 1 fois 2 c'est 2 ou moins 2 fois moins 4 il y a 8, donc plus 2 plus 8. Donc maintenant سالينا لي كولون على حسب لا لين الاولى اللي درناها بكاع لي كولون ديال لا ماتريس الثانيه. دونك غادي نعاودو نكملو. دونك غنحيد هادي ونعاود ندوز لا دوزيام لين. دونك هاد لا دوزيام لين دابا غادي نضربها في لا بروميير كولون. دونك كتعطيني 0 fois moins 1 اللي هي 0 2 fois 1 هي 2 moins 4 fois moins 2 هي 8. donc 2 plus 8 donc 0 plus 2 plus 8. بالنسبة لآخر وحدة غادي نضرب في لا ديرنيير كولون. دونك غادي تعطيني 0 fois 0 هي 0 2 fois 2 c'est 4 moins 4 fois moins 4 c'est 16. ça veut dire 0 plus 4 plus 16 0 زائد 4 زائد 16. دونك هادي كتساوي عندي واحد زائد واحد زائد 4 هي 6 2 بلس 8 سي 10 2 بلس 8 عاوتاني 10 4 بلس 16 20. دونك هادي هي لا ماتريس. دابا حنا نطلب منا نحسبو لو ديتيرمينون ديال هاد الريزولطا هذا. ديتيرمينون دونك هنايا يعني غادي ندير ديتيرمينون ديال 6 10 10 20. دونك كيساوي 6 مضروبه في 20 ناقص 10 مضروبه في 10. 6 مضروبه في 20 هي 120 موان 10 في 10 هي 100. 120 moins 100 c'est 20. هاد لا بروبوزيسيون سي اي فوس. اذا كان عندكم دوطخ اكزرسيس اللي تبغيونا نديرو ليهم حتى هما كوريجي سو فورم دو فيديو صيفطوهم لينا في لاباج فيسبوك ولا انستغرام ديال لو سونتر اكادي، سينون بار واتساب في هاد لو نيميرو اللي كيبان لكم دابا. Sinon, si vous avez des problèmes sur certaines matières, تقدروا تلتحقوا بينا في لي كور اكسيليري كون va commencer le 1er septembre ان شاء الله.